صافي خلي عمتها. حرام عليك، حرام عليك. صافي انا ما نزيدكش. باش خوالك بنتي باش ما نبقاش. امي تلبس. ما يغوش الماء يا الماء، ما يغوش الماء، ما يغوش بابا الماء. صافي الحبيبة ديالي، امي انت الوليد، شوف. نشوف، وريه المتبعين. فين هو؟ ها هو، شوف. خوتي هاد الصباح هانتوما ما شوف كيصبح لها خوتي. شوفوا كيف طلق الماء، شوف. ما عرفت اخوتي شنو هو هاد العجب. شوف خوتي هاد الصباع ما عرفتوش مالو، ماشي حرقه خوتي. شوفوا الصباع كي داير هانتوما، قلبي له ما بغيتي قلبي. شوف اخوتي كيتنفخ. ما خلاتوش، بغا زعما يفقس لها غير بغيت داك نحيد لها غير هاد الماء اللي عندها لداخل وما خلاتنيش تروح زعما. صافي صافي الحبيب، الحبيبة ديالي، امي انت لبنيتي، امي انت. انت خلصت ديال بنتي زيتونه. غيبقى لك هكاك صبعك. سند صيب له صبعو برا، شتي سند؟ سند براسو صباعو كان. انت شنو صبعو درت له ليه الزيتونه وما بقاش. سير عند عمتك الداوي، سير. شوفي سند برا، بغيتيش انت تصبري؟ لا لا لا. هذا هكا صافي. يلا شوف فطري، روح نوضي نوضي ندخلو نفطرو. يلا زيدي قدامي، امو بيجامه. تبارك الله عليكم اخوتي، كيف بقيتو؟ مزيانين؟ نتمنىكم تكونوا تمام الصحة والعافية وفي احسن الاحوال يا ربي. كما كتشوفوا معايا بغيت نشارك معكم هذا المنظر الزوين. الصراحة الله هذا النهار اخوتي صباح الصراحة الجو بارد الحمد لله يا ربي، كما كنقولوا ربي كيصوت ويعفو. شوفوا ما شاء الله الدنيا صبحت باردة وكندوروا برا زعما على راحتنا، ماشي كي ديك الشمس وديك الحرارة ما كتخليناش اخوتي. عرفتوا 9 ديال الصباح كاع حتى 10 انسان ما كيقدر يخدم حتى حاجة برا. هو الحمد لله يا ربي يبرد علينا. ودابا راه كطيح واحد النقيطات ديال الشتاء، نتمنى ربي يرحمنا من عنده والله يخطيكم والله يحفظكم ربي ليا يا اغلى المتتبعين. ايوا هذا ما كان الخوت، كان هذا هو الصباح ديالنا. هذه راه دابا شي 10 ديال الصباح هكاك. شوف اخوتي الجو كي داير في الحياينه، ما عرفتش واش تفاس هكا، ولكن هانتوما خليوها على الله اخوتي. اميره صباح عندها واحد الصباع ما شكيت عليكم العزاز كي بارطاجيتو معكم، عندها شوية اخوتي ما عرفت مالو اخوتي، صباح لها منفوخ ومعمر لها بداك الماء. بغا منعم زعما يصوب لها داك، يخرج داك الشيء باش يروح لها الصباع، والو بغا يكويه لها والو، حيت سند كان ربالو هكاك وكواتو له اكرام غير بالعود ديال الزيتون وروح ما شاء الله. ايوا هذا ما كان اخوتي، ندعيو معايا والله القسم الى اميره خلعانه العزاز، الله يحفظكم ربي ليا ويخلي لكم نتوما وليداتكم وما عز عليكم يا اغلى المتتبعين. وهانتوما ما شاء الله معانا، الله على جو يا ربي الحبيب. ايوا لا سي منعم كي صبحتي مزيان؟ وجيني المريضة ديالي. تبارك الله عليكم اخوتي، كي درتو؟ لاباس عليكم؟ كي بقيتو مع الصحيحات؟ نحاول تربحوا نهار جديد وفيديو جديد، وكنتمنى الفيديو يلقاكم في احسن الاحوال. وراه الشتا كطيح، راه عندنا اليوم العيد بالقديم. يا ربي الحبيب، يا ربي لما ترحمنا. ودعيو لي مع اميره ديالي، راه عندها هاد الصبيع مريضه اخوتي، زيدي يوم رجاء. ما عرفت اخوتي هاد الصباع مالو، شوف اخوتي كي داير، راه ما محروق ما والو، ما نقيش فيها بنتي، ما نقيش فيها. تنفخ لها اخوتي العزاز وما عرفتش مالو. هاي قلبيها بنتي، ديري قلبي. هكا ولدي، ديري هكا. ها انتم اخوتي شوفوا كيف واللي تنفخ. عاوتاني نقلبيه. ما عرفتش مالو، الحبيبة ديالي مريضه، الكبيده ديالي مريضه، والعزيزه ديالي مريضه، ولا لا خطاكم اخوتي. صيد. شدي لهم داك الحميمات. هذا راه خبز عاد شعلاتو خالتي. ايوا كاس ديال اتاي confiture، هذا الملوي بالشحمه، هذه هي الوحدة اللي بقات تاليه الحلوة ديالنا خوتي. ايوا خيركم في داركم، انا صوبتكم البيض. الله يطول عمركم ويخليكم ربي ليا يا اغلى متتبعين. وانتم ان شاء الله مع الفيديو. شوفوا اخوتي الحمد لله يا ربي على هذا. ها انتم اخوتي ربي، ها انتم كيعطي خير. هاد الحمامات ديالكم ياك؟ ها انتم ما شاء الله كيحمقني انا بعدا الشتا ملي كتبدا طيح في القصدير كتعطي واحد الصوت زوين. ها انتم العزاز يا ربي الحبيب، يا ربي لما تعطي خيرك يا الحبيب العالي. ها انتم الشتا اللي كتبان لكم، ما عرفتش واش تفاس يكون تفاس منعم في تنس ولا مية. ايوا نتمنى تروى عند الجميع، هادشي اللي كنتمناو يا ربي. دابا ولا كيعرف. امي انت الحبيبة، امي انت. وتبارك الله عليكم اخوتي العزاز، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كيف بقيتوا مع الصحيحة؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، وتكونوا في احسن الاحوال وفي احسن الظروف يا ربي. كنتمنى هذا الفيديو يعجبكم اخوتي العزاز وتقبلوه منا. راه خوكم والعم يخرج الصباح اخوتي العزاز، مسكين هو في حد، هو مضروب في حد تماره ومضروب في حد الهم. كنتمنى اخوتي العزاز ربي الحبيب يعاوننا. راني اخوتي كان عندي لكم بحال المفاجاة ان شاء الله، وراني جيت مسالي ولقيتهم جالسين في الدكان اخوتي. شوفوا اش ديرهم اختي رجلي كي دايرين. شوف خوتي، شوفوا على حاله فيها خوكم منعم كتقطع القلب. وراني درت اخوتي، جبت لي كلش لسانات. وجدت اخوتي منعيش، ها هو منعيش. شفتوا اخوتي شنو هو هذا؟ منعيش منعيش منعيش. اي والله يا خوتي منعيش جاب منعيش. واحسن حاجة هو هذا المنعيش، كيبرد هنا، كيبرد الحلقومه، القرجوطه كيبردها. وجد دارون اخوتي، راكو عارفين هاد العروبية كيجيبوا داك دارون اللي ما كنلقاش انا في المدينة، كاين في العروبية مع اللي كيجيبوه. صافي. دابا اخوتي راه جا دخلت تجيب لنا العشاء، وكنتمنى اخوتي تخليو لنا التعليق ديالكم الزوينين وديو معنا وتقولوا لنا الله يسخر والله يجيب التيسير ولا يخطيكم. وغنخلي اكرام تدخل عند رجاء. والله اخوتي ما عندي رجل باش ندخل عند نتعشى ونغسل رجلي وندخل. راه وقت دابا وقت الفلاحة اخوتي العزاز. مع الطاجين. اه مع الطاجين. دا مع الطاجين. سمع اخوتي العزاز، قالت لي دا مع الطاجين. دا اخوتي العشاء ومشيت اتعشى مع مول تراكتور حتى الصباح ان شاء الله، ونشدوا لكم الدنيا كي تحرتت وكي ولات. ولا يخطيكم اخوتي وخليكم معنا، واكرام غتمشي عند رجاء. يعطيكم عليا اخوتي والله يطول عمركم. اليوم اخوتي منعم راه مسكين قيل غايب في واحد الشغيل فيه واحد التماره، الا مسكين دابا عاد جا حالته بالغبابر، وراكم عارفين هنا الصعوبات نتاع المركوب عندهم. وش غنقول لكم، الشمس كلها دازت عليه مسكين والله القسم لا عاد وصل. قال لي عتقني غير ناكل. الله يسهل عليكم الخوت. دابا كما كتشوفوا معايا العزاز، راني وجدت العشاء على حسب عمي عنده داك كيحرط له البلاد. ايوا هذا ما كان الخوت، قبلوا علينا ونتمنىكم من اعجابكم هذا الفيديو. هذا النهار قيلت مبرزه مع منعم، داكشي علاش اخوتي راني غير اللي كان راني بارطاجيتو معكم. نتمنىكم تقبلوا علينا. هذا الفكوس جابو مسكين عمي هذا النهار، ها انتم هو عزيز عليه الفكوس، كنا طحنوه لي وديروا لي فيه الزعتر، ها انتم كنديروا فيه الماء بارد كيجي كيحمق. واحد الفكوس جابو من الواد، راس الواد اللي صحابتي يساو الحيينه راه ما يعرفوها. الحاجة تاع راس الواد كلها طرية وزوينه، كيقلعوها نيشان من الواد وكيبيعوها. ايوا خيركم في داركم العزاز، وقبلوا علينا والله يخليكم ربي لينا يا اغلى متتبعين، وخليونا الدعوات ديالكم اللي محتاجينهم بزاف، الله يسهل عليكم. هانتوما اخوتي الله يخطيكم، شكرا لكم على دوك التشجيعات ديالكم لينا. نحطها باش نحط لهم العشاء يا ربي الحبيب. قبلوا علينا الخوت وصافي. راه اللي كان الصراحة مول تراكتور جا على غفلة، لقاه غير عمي كيحرط لشي ناس هنا ورجعبو. قبلوا علينا الخوت والله يخطيكم. بسم الله. هانتوما رحنا العشاء دينا دا عمي العشاء زعما السيد داكشي لاش طعمنا بهاد اللحم. هانتوما دائما الضيف حنا ماشي برانيين الخوت، ولكن كما كنقولوا يعني الضيف هو اللي كما كنقولوا صلينا في الضيف. حنا ماشي برانيين، حنا مالين الدار اللي كتب الله واللي كان. هانتوما خوتي قبلوا علينا وخيركم في داركم والله يخطيكم علينا والله يخليكم ربي لينا. هنا خوتي درنا هنايا البرقوقه تقولها راه بالخضره خوتي، باقا ما متواجداش. غدا السوق ان شاء الله، غدا الاربعاء يكون السوق. داكشي علاش العزاز يعني غير اللي كاين في الدار قضينا به، ومول تراكتور يعني ما عالمش، يعني غير صدفة. هو الكرش كتقبل على كل شيء، احنا غا مساكن تحت الله سبحانه وتعالى. هذا ما كان العزاز. قالت لي خالتي غنخضروا بالبرقوق، انا جاتني في شي شكل، ولكن قالت لها بنتي نقضيو باللي كان. ايوا هذا ما كان الخوت. دابا غندوز زدتو غير من راسي. هاد المريقه خوتي حيت معسلاها نتوما، كنجي من فوق سميتو كندير لها بحال هاد الطريقة ها نتوما باش انت كتعجبك تتعجبني انا. هذا ما كان الخوت. دابا ندوزو نديو العشاء ديالنا. غتقول رجع مرقصك جارية هي، واش هذه جارية اكرام؟ لا صراحة الله خير. ياك زوينة. والله الا زوينة. يلا دابا ندوزو ان شاء الله نتعشاو وانتم معنا. المهم الخوت العزاز ديالي كما كتشوفوا معنا، نتمنىكم تقبلوا علينا. ها انت سي كتبغي هذا محكوك، الفكوس محكوك، هذا راه ديال الواد. بلدي. جابوا عمي مسكين اليوم. وخيركم في داركم العزاز، قبلوا علينا اللي كتب الله، الله يجعل ربي كل واحد والخير ديالو في دارو. حنا فقط كنشاركوا معكم نهايرنا، نتمنىكم تقبلوا علينا. عمي راه فين راه تبارطاجي معكم باش ما تقولوش كنكذب عليكم ولا شي حاجة. راه مسكين دا العشاء المول تراكتور، يعني حيت لقاه صدفة قال له دوز لي معاك حتى البلاد ديالي. ايوا خوتي طاح عليه مسكين الظلام. هذا ما كان الخوت، الله يخطيكم والله يخليكم ربي لينا. قبلوا علينا، قبلوا على هادشي اللي كنقدموا لكم. الله يجعل ربي يسهل عليكم. شكرا لكم تشجيعاتكم اللي كتخليو لنا في الكومونتيرات وعلى الكلام ديالكم، على التنقيط اللي خليتو لنا الحلوة. كاين بعض الناس قالوا رجاء واش كاين شي حلوة تتدلك، وراه ما تتدلكش، ولكن اختكم رجاء دلكتها. ولكن جات فتية غزاله. ياك جات زوينة. والله الا جات فنه. والله عندك الحلوة والملوي ديال الشحمه. ياك جات شي حاجة ناضيه، شي حاجة ناضيه. خيركم في داركم والله العظيم العزاز. اخوتي العزاز. ايوا شوية بشوية تمام. والله الحاجة الوحيدة اللي عندي عزازين المتتبعين ما كيطيحوليش المعنويات ديالي، كيقولوا راه جات واحد ما تزاد معلم. كنا بحالك غير شوية بشوية. قالوا لي بعض الناس نصحوني ندخل القنوات ونبحث وهذيك. الله يحفظكم ربي ليا، وشكرا لكم وجود منكم العزاز هذا الشيء، ونتمنىكم تازرونا وتوقفوا معنا فضلا وليس امرا. وكان هذا هو الفيديو ديالنا، نتمنىكم تقبلوا علينا. كنت غادي ندير فيه حويجات اخرين، ولكن منعم كما كنقولوا اليد اليمنى ديالي ما كانش قايل في واحد الشغيل اللي متعب هذا النهار. ان شاء الله كل حاجة كتجيب الوقت ديالها حتى غنبارطاجيوه معكم شنو هو. وهذا ما كان راه جا مسالي، هذا ما كان هنا. ان شاء الله نهاية الفيديو، نتمنىكم تقبلوا علينا الى فيديو جاي ان شاء الله. وتبارك الله عليكم اخوتي، والله يخليكم، والله يخليكم لينا، وخليونا الدعوات ديالكم زوينين، وخليونا التعاليق ديالكم زوينين اللي كيحفزونا وكيزيدونا لقدام. والله يوقف معاكم. والله العظيم اخوتي والله ما قادر نهضر، ورجلي والله الا كيحرقوني. دابا ان شاء الله غنتعشى وندخل نعس. عاود من الاول راني ما كنتش كنصور. والله لا عاودت عطفوا. دخلنا عليك بالله. انا محبسه شحال كنشوف فيكم كتهضر. هضر ولي عاود. انت اللي اختك تهضر ديك الهضرة اللي قلتيها انت كلها عاوديها. ايوا هضري راجل راه العشا برد. تبارك الله عليكم.